عسلامة، مرحبا بكم، معكم الدوك في فيديو جديد، واليوم باش نلعبوا Taymor Avartia. نعرف اللي انا اخيب يوتيوبر يمكن نجراها في تونس، خاطر gameplay في جمعتين، وقبل الجمعتين تاع العطلة هبطت لكم فيديو كتبت لكم فيه، قلت لكم انا باش نولي كل يوم نهبط فيديوهات، وما عملتش جمله، ما هبطتش حتى فيديو. هبطت كان فيديوهات مش تاع gameplay ات، هبطت فيديوهات نتاع ال Parents and PC و Parents and Mold. So سامحوني، برسمي جرت لي برشا مشاكل مع ال PC، فرمته وعاودت فرمته مرة اخرى وريقلته وكل شيء، وقعدت برشا باش ريقلته، وعندي مشكلة مع الانترنت. déjà اليوم صبيت 3 games وما صبت لي منهم حتى واحده، ما خدمت منهم حتى واحده، معناها 13 ساعة نصب، في الاخر ما خدمت لي منهم حتى واحده. هذاك باش يوريكم اللي انا قاعد نعاني برشا، قاعد نعاني. okay، باش نلعبوا Tame Avartia، jeu ريتها يلعبوا فيها يعني youtubers اخرين، كي كان نحاوس في اليوتيوب اخي لقيتها. صدقني ما تفرجت على حتى شيء، والله تفرجت جمله، juste شفت ال trailer، قريت اسمها من اللوطه، شفت ال trailer نتاعها نلقاه تحفون، فقلت علاش ما نلعبهاش. هي ال game هذايا عبارة على انت دخلت للدار، هبطت نفق لوطه باش تلوج على حاجات، ويلزمك يلزمو فما واحد وحش ولا نعرف شنو ghosts، يلزمو ما يلقاكش. So نبداو في ال gameplay نتاعنا، بين نزيدو في الصوت ساعة. Bon، play play. Bon my dear نيف اثيم يقرا محدة مرحلة، انا باش نحاول نقراهم، زيد نضيع في الوقت كيكا زيد. Bon، كل شيء يصور، كل شيء مريقل. هذه jeu هذا المعلم، هذه واحدة هذيك باش نمشي نلبسو باز، ايش جبنا بشيء. ايش عندنا لهنا؟ عندنا هذه تستعمل في البلازما. Bon شنو هي هذه؟ مرحبا. والله في بالي حاجة تقعد تتحرك. ايوا البلاصة دي باش نعطينا هنا هذيك الببلي اللي هبطنا تو. As you walk into the basement you become Q Q R E S, use them with A C, pick up potions with E and drop playing radio with R to attract. Okay. Bon حاوس منا لازم نجمع في ساعة في ساعة في ساعة في ساعة. قال لي يلزمك wow. Failed finding your uncle. Bon هذه على اول ما بدينا قلت لك يعني في 25 secondes. Play play. باقي ما نشعفش بالي، نعم باقي ما نشعفش. So باش نعاود نهبط ونعاود نرجع، نعاود نشوف، نعاود نطلع ونعاود نهبط. So بيلاني زين نعاود نقراها بالرسمي لهنا، زين نقراها. Sorry نجبدو الكلام تاعي. بي قال لك as you walk into the basement you be slowly overwhelmed by the smell of the gas, you become dizzy and having a hard time what you must quickly find the health potions before the gas kills you. فهمتها، معناها يلزمني هذوكم ال potions هذوكم اللي نلقى فيهم الاحمر، يلزمني كي تتضبب كما بكري، يلزمني فيسع نمشي ناخذ كعبه و throw the light bulbs with Q. هذه Q باش نرمي كما نقول نحن ال torch. Drop playing radio with R، هذه R ما فهمتش شنيا. Pick up potions with use them with C. به فهمت. Okay نمشي هكا فيسا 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 فيسا. Oh no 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 لا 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 لا. نحاول ناخذ فيسع، معني انا دخلت لبس الغاز هذاك عليه يا زلمة. اوب فهمتك. خذ خذ مشي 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 مشي. نجري على قد ما ناخذ potions. على قد ما ناخذ points على قد ما نزيد، وذا يدرى فين يهز فيا، معناها اذا كان تبع فيا هكا. حل الضوء والشت. fuck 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 fuck، سامحني انا غلط، انا غلط. ها لازم واحد تاع ها ما عادش عندي، ما عادش عندي. Fuck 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 fuck. باش نجيب. 20 points، 20 20 20 20. Fuck، اسكتي اسكتي مخي براسك. اسكتي اسكتي اسكتي. شك في حاجة قاعدة نزعل اودي عمركمش يا حبيبي. باين لدي فما بيت غاديك لازم نمشي له. نمشي له، نمشي جري جري جري. Fuck fuck. Bon باش نعاود، باش نعاود، باش نعاود. الغلطة مني انا بكري، وصدقوني بالغلطة مني، خاطر كي لقيتها قدام normalement نرجع للتالي، اما انا قدمت لها. والمشكلة فاش نلعب بال W وال S، يعني W S، normalement نلعب بال Z وال Q وال D. Fuck، قدش نكرههم الجوت هذوما، صدقوني نكرههم برشا، صدقوني قدش عندي صور 7 دقائق. Bon الفيديو باش نحاولوا نجمعوا 100 كعبة، نحاولوا نجمعوا في 900 كعبة، ما فوتوش في 7 دقائق. قال لك Q، انا كنت في Q Q Q Q B. OK فهمتك. خذ هذه، خذ هذه، اجري. OK هذه. ديما البلايص الظلام لازم نرجع لهم. هوب لازم الفيس كي نلقاها قدامي لازم نرجع، ما يكونش تعرضني هذيك وتفجعني. الحكاية الكل يلزمني نلقى كيفاش بي المعلم. Bon وانا اتعديت. قطع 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 قطع. عندي 8 دقائق. هكا. ما حتى potion، ما حتى potion، ما حتى potion، ما حتى potion، ما حتى potion. يجي نلقى potion، نلقى potion، نلقى potion. OK نلقى potion. لازم نعمل كيف كيكا، لازم نعمل كيف كيكا، لازم نعمل كيف كيكا. نعمل هكا، نعمل هكا هكا، نجري متبيرش. هكا هكا 26. حلو مش خايب. قداش نجمع يا اخي؟ هكا شبينا نقصت الصوت، ناقص برشا، مش علاش هكا. 27 27 27، على قد ما يهبط الواحد. باهي قلت لي هي ريتها بكري، توا ريتها انا، توا ريتها، اي نعم توا ريتها. الراديون هذاك اللي رميتو، هذاك هو اللي الراديون هذاك اللي رميتو هو اللي باش ينبهني ظهر لي، مادام هي تعديت يقول لي هيك تعديت الاكثرية. Bon لحظة نزيدو الصوت يجي. باش نعديها 3 دقايق الأكثرية، لو اني عديت معنا بالباهي هذيك ريتها وقطعت. لا مازال بكري، مشكلتي نحبش نطول في ال gameplay، نحبش نعملو اكثر من 10 دقائق. So شنو so كنت باش نتقلق، ماشي انا باش نتقلق، شنو هي هذايا؟ باه الاكثرية كهو يزي فيه البركة. نوصل اخر gameplay، باش نعمل Q&A على قريب ان شاء الله يكون عجبكم. باش نعمل Q&A على قريب، خليكم نوطه في ال description ال link بتاع ال Q&A، حطوا لي ال question نتاعكم part two ال Q&A، خاطر عملت Q&A قديم وهذا part two نتاعو هو. به قبل كل شيء thanks 888 subscribe، عندنا وصلوا لل1000، معناها جمعه اخرى نوصلوا لل1000. تنسوش تعملوا subscribe و 88 bon 88 وصلوها ل 900 اليوم، حكاية تولي تفتق، معناها حكاية تفتق، معناها يقعد لنا نهارين نجم نجيبو فيهم 1000. ان شاء الله يكون عجبكم ال gameplay تاع اليوم، تنسوش like و share subscribe and ciao.